Alors الطابلات اللي كنت كنصور ها هما يكملوا، اللهم بارك اللهم بارك، جاو ناضيين. ها هما طوابل salon marocain عصريين polyvalents. هذا الموديل اي صالون حطيتيه معاه كيمشي معاه. ها هما اللهم بارك. هنا هذا كله massif، راه هو الباكيت لتحت، هذاك ال sabot عود ديال ال chêne، هاد الصايا عود ديال ال chêne، ال cercle chêne، هذيك البودانه اللي طالعه، هذا كله massif، كله massif عود ديال ال chêne، بحال ال cendrier بحال الطابله بحال هذا massif. شوف تبارك الله هنايا راه 7 على 7 تقريبا، هنايا 7 على 7، هنا كاينه 6.5، وهنايا كاينه شي 7 سنتيم هنا باش خدينا هاد الشوفه، هاد الميال هذا بحال ما هكا. هنايا كيما سميتو عارفين ال contreplaqué ديال 15 la ciment، وفوق منه ال contreplaqué ديال ال chêne. شوف تبارك الله علاش غتكون محطوطة ال support ديالها. ها شوف ال support ديالها، شوف ال support قداش، شوف ديال ال bois rouge، شوف فيه 4 سنتيم وشي شوية. ها هو اللي غيهزها. المهم باقا مازال غندير لها ال système. ها هما اللهم بارك انضى. ها نشوف اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك، الله يسخر. المهم نوصلوا عاوتاني ال vernis ونكمل معاكم هادشي.